اجواء جيده. اليوم كاع الدراري تجمعوا، الدراري يعني عازمين باش يديروا واحد النتيجة كبيرة ان شاء الله في هاد كاس العالم، وهادشي اللي كاين. نحضروا هاد السيمانة مزيان باش نوصلوا الماتش الاول يعني في المستوى. دائما ما كان الحديث في السنوات الأخيرة عن أجواء غير صحية في المنتخب المغربي. الآن مع قدوم وليد الركراكي، مع قدوم كل اللاعبين الذين كانوا مستبعدين، كيف يمكن أن تصف هذه الأجواء؟ الحمد لله، يعني أجواء مزيانة، مجموعة كتعيش مزيان، كاين مؤهلات كبيرة، يعني موهبات كبيرة في المنتخب الوطني. هادشي اللي كاين، فخصنا نحضروا مزيان هاد السيمانة باش نوصلوا لهاد المقابلة الاولى اللي غتكون حاسمه، باش نحاولوا نقدموا واحد الاداء.